Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مات زنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي كنتي اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك حتى القناه ديال مات زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. اليوم ان شاء الله واحد الدرس مهم بزاف، درس غادي يهنيك من العقده ديالك في اللغه الفرنسيه. الدرس اللي تبعتيه غادي يكونوا فيه جوج ديال الاجزاء، الجزء الاول والجزء الثاني. الا تبعتيهم انا متاكد يقينا انك غادي تتعلم تحدث باللغه الفرنسيه في ظرف ما غاديش يتجاوز ان شاء الله باذن الله 30 يوم. غتبع هاد النصائح اللي غادي نعطيك، غتبع هاد لا ميثود اللي غادي نوريك، وانا متاكد ورد عليا من هنا لشهر رد عليا واش وليتي تستطيع انك تتكلم ولا لا. ولكن خصك تسمع الهضره اللي غادي نقول لك، خصك تتبع هاد المراحل، وخصك تمشي شي الحوايج اللي غادي نقول لك تمشي ديرهم، غادي تمشي ديرهم ان شاء الله باذن الله في ظرف شهر. جو سوي سيغ سيغتان انك غادي تكون كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون لا لونغ فرونسيز. راه ديجا جربناها مع كيلكو جون هكا ولا مع ناس اخرين ولا مع بعض الناس، والحمد لله عطات واحد الريزلتا. انت كذلك ان شاء الله غادي تتعلم وغادي تستطيع انك تكون جمل بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. ما عليك غير حاجه وحده اللي غادي نطلب منك، هي تبارطاجي لا فيديو ديالك مع لي زامي، تكومونتي على لا فيديو، حيت لا كومونتيتو على لا فيديو كلشي كومونتا غادي يطلع لا فيديو للناس وغادي يتفرجوا فيه وهكا غادي يستافدوا وكلشي غادي يستافد، وتا انا غادي نتموتيفا وغادي نكمل ان شاء الله وندير لكم البارتي الثانيه ديال لا فيديو باش كلشي ان شاء الله يستافد. يعني اول حاجه غادي ديرها اليوم هي جيم كومونتير وبارطاجي لا فيديو. ثاني حاجه غادي ديرها، غادي تجبد الدفتر ولا غادي تجبد اجنده ولا غادي تجبد شي حاجه اللي تتقيد فيها لي كور ديالي وغادي تكتب معايا. ركز تكونسونطرا، ما دير حتى شي حاجه اخرى، دابا تكونسونطرا. فهمتي فاش تكون بارطاجيتي وكومونتيتي، دابا تكونسونطرا على هذيك الساعه. غادي تتكلم اللغه الفرنسيه بواحد لا ميثود اللي زوينه وسهله. كيفاش؟ حل معايا دماغك. اللغه الفرنسيه ولا لا كومونيكاسيون هي دي كيسيون اي دي ريبونس. اليوم غادي نعلمك كيفاش دير طرح لي كيسيون، حيت لي ريبونس ساهلين. لي ريبونس ساهلين تقدر تجاوب غير بوي ولا بنو، ولا تتعاود نفس هذيك لا فراز وتزيد وي ولا نو، شي حاجه اللي ساهله. باغ كونطخ لي كيسيون هما اللي تيشكلوا عائق انك تكومونيك. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش دير دي كيسيون بواحد لا ميثود اللي سامبل بزاف ان شاء الله باذن الله. حل معايا دماغك، غادي نبداو على بركه باش ما نضيعوش الوقت. ركزوا معايا. دابا غادي نبدا نعطيكم كيسيون، هو سؤال، ولكن سؤال دابا السؤال هو اللي بالكحل سؤال، ولكن ابارتي من هذاك السؤال تقدر دير حتى 100 جمله. تقدر دير حتى 100 جمله. تجيكم بيزار حيت اول مره غادي تسمعوا بهاد الحوايج هادو، حتى الحوايج ما تيوروش في المدارس، ما تيوروش في المعاهد. هادو حوايج انطلاقا من التجربه ديالي مع التلاميذ، مع الاشخاص، مع بعض الناس اللي كنت نخدم معاهم. جاتني هاد الفكره في بالي وتنبارطاجيها ديما مع لي جون. قلت لي مالا انني نبارطاجي واحد لا فيديو اللي يجي بحال متكامل لهاد الحوايج هادو. هاد الكيستيون مثلا ناخذ هذا المثال، كي لي فوتر ما هو، بحال تتقولوا ما هو كي لي فوتر ما هو. هاد كي لي فوتر نقدر نقول لك ما هو مستواك الدراسي، ما هو اسمك، ما هو اصلك، ما هو عملك، ما هو طموحك، ما هو. كذلك باللغه الفرنسيه نقدروا نقولوها لا حتى بسيطه. انت شوف معايا، انت شنو غادي تحفظ؟ انت غادي تولي تحفظ غير كلمات وتزيدهم. شنو غادي تحفظ؟ غير كلمات وتزيدهم. برافو، انت فهمتيني علاش نديرو. مثلا تنقولوا كيلي فوتر نون، ما هو اسمك، ما هو اسمك. نقدروا نقولوا كيلي فوتر نيفو سكولير، ولا تقدر تقولوا كيلي فوتر نيفو ان فرونسي tout simplement. Quel est votre nom؟ ما هو اسمك. Quel est votre niveau scolaire؟ ما هو مستواك الدراسي. Quel est votre niveau de français؟ ما هو مستواك في اللغة الفرنسية. Quel est votre avis؟ ما هو رأيك. ولا quel est votre opinion؟ Quel est votre avis؟ ولا quel est votre opinion؟ ما هو رأيك ولا ما هي وجهة نظرك. Quel est votre métier؟ ما هو عملك. Quel est votre métier؟ ما هو عملك. Quel est votre choix؟ ما هو اختيارك. تتكون معاه في القهوة تقولوا quel est votre choix؟ ما هو اختيارك. Quelle est votre nationalité؟ ما هي جنسيتك. Quel est votre talent؟ ما هي موهبتك. نقدروا نزيدوا عرام ديال الكلمات، تقدر تزيد حتى 100 200 كلمه على حسب انت الكلمات اللي حافظهم تزيدهم. ولكن شنو تيبقى اللي تيتعاود هو كيلي فوتر ميتيي، كيلي فوتر نون، كيلي فوتر نيفو، كيلي فوتر ماتيير بريفيري، كيلي فوتر كولور. واش فهمتوا؟ تيتبدل هنا تولي مؤنث، ولكن في المذكر كلهم تنخدموا هكا. يعني شي حاجه سامبل و افيكاس، شي حاجه اللي ما شنو هي سامبل و افيكاس. لاحظتوا كيفاش قلت دي فراس بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل. غادي نشوفوا ثاني مثلا كيسكو تي بونس دو،
qu'est-ce que tu penses de ما هو رأيك شنو هو ما هو رأيك في ما هو رأيك في مثلا تنقولوا qu'est-ce que tu penses de moi qu'est-ce que tu penses de moi ما هو رأيك في أنا qu'est-ce que tu penses de moi ما هو رأيك في أنا qu'est-ce que tu penses de notre relation ما هو رأيك في علاقتنا qu'est-ce que tu penses de notre relation qu'est-ce que tu penses de l'amitié ما هو رأيك في الصداقة qu'est-ce que tu penses de l'amitié qu'est-ce que tu penses de la pollution ما هو رأيك في التلوث qu'est-ce que tu penses de la pollution qu'est-ce que tu penses de la mode qu'est-ce que tu penses de la mode ما هو رأيك في الموضة ما هو رأيك في الموضة qu'est-ce que tu penses de l'amour qu'est-ce que tu penses de l'amour ما هو رأيك في الحب ما هو رأيك في الحب وما هو رأيك بزاف ديال الجمل هادو غير ما قل ودل تتحفظ انت غير كلمه شنو تتحفظ كلمه وتتزيدها انا تنعطيك انت الخدمه اللي غادي دير في الدار وغادي تحفظ كلمات الا كنتي ما عارفش تحفظ كلمات ترجع عندي لاشين راه ولات لكم واحد الطريقه كيفاش دير تحفظ كلمات بكل بساطه تقدر تحفظ 100 كلمه في النهار يعني الدراري هذا الشيء اللي تنديرو ها هو تنزيد هادو فوالا حاولوا تقيدوا هادو باش نزيدكم وحدين اخرين ان شاء الله هكا باش تقيدوهم حتى هما فوالا quel est votre nom quel est votre niveau scolaire quel est votre avis quel est votre métier quel est votre choix quelle est votre nationalité quel est votre talent qu'est-ce que tu penses de moi qu'est-ce que tu penses de notre relation qu'est-ce que tu penses de l'amitié qu'est-ce que tu penses de la pollution qu'est-ce que tu penses de la mode qu'est-ce que tu penses de l'amour فوالا قيدوا هادو باش نزيدكم وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله فوالا ان شاء الله غادي نشوفوا دوطخ فراز الوغ ركزوا معايا الماكسيموم بوسيبل باش تاخذوا بزاف ديال لي زانفورماسيون في هاد لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا دوطخ فراز كما العاده هادو اللي بالنوار هما اللي ما تيتبدلوش ياك اللي ما تيتبدلوش يعني هما اللي تتحفظ انت شنو تيتبدل اللي بالزرق هما الكلمات اللي تزيد تحفظهم جداد هادو زعما تحفظهم تيبقاو ثابتين وهادو اللي تبقى تحفظهم اشاك فوا تعلم بزاف ديال لي تام بزاف ديال لي زيكسبريسيون باش تقدر تعبر تقول دي فراز اللي هما كوريكت 100% ركزوا معايا pourquoi tu es فاش نبغيو نقولوا لماذا انت pourquoi tu es triste par exemple pourquoi tu es triste لماذا انت حزين pourquoi tu es triste pourquoi tu es célibataire لماذا أنت عازب pourquoi tu es célibataire لماذا أنت عازب pourquoi tu es choisi cette filière pourquoi tu es choisi cette filière لماذا اخترت هذه الشعبة pourquoi tu es choisi cette filière pourquoi tu es bête لماذا أنت غبي pourquoi tu es comme ça لماذا أنت هكذا pourquoi tu es comme ça pourquoi tu es pourquoi tu es ici لماذا أنت هنا غادي نعاودوهم pourquoi tu es triste لماذا أنت حزين إلا لاحظتوا pourquoi tu es تتبقى نفسها شنو تيتبدل اللي بالزرع pourquoi tu es célibataire لماذا أنت عازب pourquoi tu es choisi cette filière لماذا اخترت هذه الشعبة pourquoi tu es bête لماذا أنت غبي pourquoi tu es comme ça لماذا أنت هكذا pourquoi tu es ici لماذا أنت هنا سو سون دي فراز اللي هما سامبل ابارتي من هاد لا فراز بحال هذا هو الجذر وهادو تيعطيوني الغصونه اللي تتحفظهم نتوما كاين زيكسبريسيون الا كنتي ما عارفش هاد الكلمات كيفاش دير تحفظ كلمات بزاف رجع لي فيديو راه عندي ديجا فيديوهات تنشرح كيفاش في لاشين تنشرح كيفاش تعلم تحفظ كلمات بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل وافيكاس كما العاده هادشي اللي تنحاول نبارطاجي معكم غير لي ميثود اللي يكونوا ساهلين وغادي تستافدوا منهم الو غادي ندوزو هنا كيسكو تي بريفير ماذا تفضل كيسكو تي بريفير فاش تبغي تقول شي واحد ماذا تفضل الشاي ام القهوه ماذا تفضل السفر ام الجلوس في المنزل ماذا تفضل القراءه ام الكتابه ماذا تفضل اكسيتيرا كاين بزاف ديال ماذا تفضل على حسب انت شنو بغيتي تقول اكزاكتومون باغ اكزومبل انا قلت لك كيسكو تي بريفير لير او اكرير كيسكو تي بريفير لير او اكرير ماذا تفضل القراءه ام الكتابه ولا لا ليكتور او ليكريتور على حسب اللي بغينا لير او اكرير Qu'est-ce que tu préfères, lire ou écrire ماذا تفضل القراءة أم الكتابة Qu'est-ce que tu préfères, le café ou le thé Qu'est-ce que tu préfères, le café ou le thé ماذا تفضل القهوة أم الشاي ماذا تفضل القهوة أم الشاي Qu'est-ce que tu préfères, le français ou l'anglais Qu'est-ce que tu préfères, le français ou l'anglais ماذا تفضل الفرنسية أم الإنجليزية Qu'est-ce que tu préfères, le jour ou la nuit Qu'est-ce que tu préfères, le jour ou la nuit النهار أم الليل Voilà. Qu'est-ce que tu préfères, le noir ou le blanc Qu'est-ce que tu préfères, le noir ou le blanc ماذا تفضل الأسود أم الأبيض
ماشي كاينش حاجه صعيبه، راه ما كايناش حاجه صعيبه، يكفي الممارسه، الممارسه ثم الممارسه ثم الممارسه. غادي نعاود لكم. qu'est-ce que tu préfères lire ou écrire, qu'est-ce que tu préfères le café ou le thé, qu'est-ce que tu préfères le français ou l'anglais, qu'est-ce que tu préfères le jour ou la nuit, qu'est-ce que tu préfères le noir ou لو بلون. تتمنى ان هاد الكلمات يفيدوكم، حاولوا تقيدوهم، خليكم بعض الوقت باش تقيدوهم هكا باش تقدروا تستافدوا. تتمنى ان يكون واضحين. غادي يزيدكم دوطخ تيرم اي دوطخ اكسبريسيون اي دوطخ فراز، غادي نبرعكم بالجمل كيف تنقولوا، فهمتوا؟ حاولوا نتوما غير تقيدوا هادو، حاولوا غير تبارطاجيو لا فيديو، حيت لا تبارطاجا لا فيديو وتشاف هكا لا فيديو غادي ندير لكم الجزء الثاني. ما تشاف ما كدا راه ما كاينه، ما تبقاش لا موتيفاسيون هاد الحوايج. انا تنحاول نسامبليفي لكم لافورماسيون باش تجيكم ساهله ماهله باش نتوما تعلموا دغيا دغيا ان شاء الله باذن الله. حاولوا توقفوا لا فيديو باش نشوفوا لي زوتر فراز ان شاء الله. فوالا غادي نكملوا ان شاء الله اللي بدينا. ركزوا معايا، غادي نشوفوا دوطر فراز، غادي نخدموا بنفس لا ميثودولوجي اللي بدينا بها. يعني غير ركز معايا وتلاحظ بان لا لونغ فرونسيز ولا اي لغه الطريقه تقدر تستعمل مع اي لغه بغيتي تتعلم بواحد لا فاصون لي هي غابيد و افيكاس، غتقدر تستعملها ان شاء الله باذن الله. ركز معايا عاوتاني. غادي ناخذوا هنا تو في كوا. تو في كوا هي ماذا تفعل. فاش تبغي تقول ماذا تفعل لشي واحد تقول له تو في كوا. تو في كوا ماذا تفعل. باغ اكزومبل tu fais quoi maintenant. Tu fais quoi maintenant. ماذا تفعل الآن. Tu fais quoi maintenant. Tu fais quoi dans la vie. Tu fais quoi dans la vie. ماذا تفعل في الحياة. Tu fais quoi dans la vie. ماذا تفعل في الحياة. Tu fais quoi comme étude. Tu fais quoi comme étude. ماذا تفعل كدراسة. Tu fais quoi comme étude. ماذا تفعل كدراسة. Tu fais quoi dans ta journée. Tu fais quoi dans ta journée. ماذا تفعل في يومك. Voilà. سهل المسائل سهل. نعاودوها. Tu fais quoi maintenant. Tu fais quoi dans la vie. Tu fais quoi comme étude. Tu fais quoi dans ta journée. Tu fais quoi le soir. Tu fais quoi le matin. Tu fais quoi le week-end. Ce sont des phrases اللي هما simples. تنعاودو tu fais quoi et تنزيدو هاد لي زيكسبريسيون. تتحفظ انت غير هادشي اللي بزاف. Tu fais quoi maintenant. Tu fais quoi demain. Tu fais quoi le week-end. Tu fais quoi dimanche. Tu fais quoi dans ta vie. Tu fais quoi comme étude. Tu fais quoi dans ta journée. Tu fais quoi le soir. Tu fais quoi le matin. هادو صعاب ما صعبش، خصك غير الطريقه. انا تنحاول نعطيكم الطرق اللي عمر شي واحد ان شاء الله غيكون عطاهم هاد الطرق. ما تنظنش بان شي واحد يبارطاجيهم معكم، حيت كلشي تيخليهم من راسهم ولا يخدموا بهم مع الناس بالفلوس. الو ركزوا معايا عاوتاني نشوفوا هنايا جي بيزوان دو. انا احتاج الى. انا احتاج نقدر نقول لك انا احتاج الى الخروج، انا احتاج الى النزهه، انا احتاج الى الكذا، انا احتاج. فوالا يلا راه شنو تحفظ غير هاد لي زيكسبريسيون. باغ اكزومبل جي بيزوان دو توا دون ما في. J'ai besoin de toi dans ma vie. أنا أحتاج إليك في حياتي. J'ai besoin de te parler. J'ai besoin de te parler. أنا أحتاج لأتكلم معك. J'ai besoin d'argent. أنا أحتاج إلى النقود. J'ai besoin de parler à quelqu'un. أنا أحتاج لأتكلم مع شخص ما. J'ai besoin de dormir. أنا أحتاج إلى النوم. J'ai besoin de ton aide. أنا أحتاج إلى مساعدتك. Ce sont des phrases اللي هما simple و efficace. ما عليك أنت غير تعقل لي على هذه وتبدا تحفظ كيلكو زيكسبريسيون باش تقدر تقول. راه تقدر تقول مئات ديال لي فراز ابارتي من هادشي اللي شفنا اليوم. الا كان تفاؤل وشفت الناس بان بارطاجيو لا فيديو، داروا لي كومونتير، داروا لي لايك، غادي نزيدكم البارتي نيميرو 2 ان شاء الله، ولما لا نيميرو 3. شفت ما كاين والو ما غاديش تخلي، غادي نكتفي بهذا الشيء اللي نخدم به مع الناس اللي تنخدم معاهم ترونكيل بلا ما نصدع راسي، حيت الناس ما تيتفاعلوش مع الحوايج الزوينين. فهمتوني ولا فهمتوش؟ تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، تتمنى انكم تستافدوا، تتمنى لكم التوفيق في حياتكم بصفه عامه. كان معكم مازال الامل، نلقى بكم فيديو جديد، نقول لكم السلام عليكم.